السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم toujours في أثاث ثقة. أثاث ثقة كما عودتكم رانا هنايا معاكم، même الدنيا كاع مغلوقة، البلاد كاع مغلوقة، حنا رانا فاتحين، رانا هنايا في خدمة الشعب. واش راح نقول لكم؟ نتوما راكم معنا وحنا رانا معاكم. واش نقول لكم؟ حنا غدو اليوم رانا الخميس العشية، راهي الساعة 7:15 تاع العشية. حنا غدوه ان شاء الله الجمعة ان شاء الله الا كنا حيين رانا فاتحين. spécial les clients تاعنا اللي demandاو لنا قالوا لنا est-ce que يفتحوا بالجمعة ولا لا لا. واش راح نقول لكم؟ أثاث ثقة كما عودتكم toujours راهي فرحه بكم وتفرح بكم، ورانا هنا كما يقولوا صحاب تونس باش نفرح بك. ارواحوا لعندنا بالجمعة، رانا هنايا من 9:30، تقدر تقول من 9:30 حتى المور العصر، حب يقول حتى لل5. أثاث ثقة كما عودتكم هاوليك كما يقول لك l'entourage تاع أثاث ثقة. 7:15 تاع العشية، رانا بقات لنا 45 minutes confinement، بصح رانا هنايا بزاف السلعة تاعنا برا، دوك نديروا لها bon nettoyage bien sûr، الغبار ومن ايتو ومن منيها. mais واش راح نقول لكم؟ اتصلوا بينا، عيطوا لنا، كل حاجة توصل لعندكم. سلام.